السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحبايب ديالي، كيف داير؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ اموركم بخير؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا. وكيف ما العادة نبداو بالصلاة والسلام على الرسول، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين يا رب العالمين. اليوم اخوتي جيت من المدرسة ديالي انا وديال زينب بالضبط. جبت زينب وساليت يعني المشوار ديالي برا. نتوما عارفين تبقاو من هكا لو كنكون ناسيه شي حاجة خصني نمشي نجيبها من ال market. انا دائما الماء، بالاخص الماء. ودابا خوتي جيت للدار، دخلت للدار، زينب قالت لك ماما خصني قهوة نشرب معاك قهوه. قلت لها يلاه حتى نشرب قهوه. انا وليت واحد القاعدة ما كنتش نشرب القهوة بزاف، انا ماشي من النوع اللي كنشرب القهوة بزاف، يعني قليل اللي شربتها، نشربها مرة مره، ماشي مدمنه عليها. ولكن هاد الايام هادي يا خوتي دخلت هاد المدرسة هادي نتعلم، ودابا كل عشية خصني نشرب كاس ديال القهوه. وهي سبحان الله غير العقل ديالك الا تعوض على شي حاجة صافي ولفها، كتولي صافي خصك ضروري تشربيها. ملي كندخل ما شربتش بحال كتجيني شي حاجة ناقصاني. قلت واش كنت مهنية اش داني نتبلى بها. هذا هو الكويس ديالي ديال القهوه. عرفتو هاد القهوة هادي جابتها لي الخالة من فلسطين معطره، عرفتو واحد الريحة بالعشوب، ما نقولش لكم قسما بالله. داك النهار كانوا فيا الحلاقم كيضروني، وشربت من واحد الكاس صغير، الكيسان ديالنا ديال اتاي بحال ديال العنبه، هو صغار شوية صغار، ودرت عصرت ليها واحد الحامضه. والله اخوتي الا وليت مزيان هنا، ولكن فيها العشوب، فيها العشوب اصلا. غير الريحة ديالها لا درتيها في الدار كتبقى الدار كلها عاطيه الريحة ديال القهوة. ما طليش بنتي على الكاميرا، لا ما تبانش في الكاميرا. اوه الله يعطيها الصحة. ايوا الحبايب ديالي، المقدمة ديال الفيديو قررت دابا ندير لكم مقدمه في خباركم. انا مصوره لكم اللقطات ديال العيد كيفاش دوزتو نهار ثاني عيد، العراضه ديال نادياوات، ناديه وناديه، وكانت الخالة وفاء حتى هي كانت معايا. بالطبع ما نقدرش ندير شي حاجة والخاله وفاء ما تكونش، العمود كله عليها هي. دوز نهار زوين. صورت لكم شي لقيطات اخوتي، وما درتش كاع البداية ديال الفيديو، كاع ما درتها. وقلت دابا هذه هي الفرصة، من هنا نشرب قهوة ديالي، من هنا نتحدث معكم شوية، نعاود لكم على ايامي مع المدرسة، نعاود لكم على واحد الحاجة وقعت ليا البارح. البارح كنت باغا نصور لكم فيديو زعما وديك الشيء، ولكن ما لحقتش. كنت معروضة على واحد الاستاذة عرضت عليا، الله يعمرها سلعه، ضرايف الناس اللي كيلقاو لك لكم في حياتي، تبارك الله ما شاء الله، الله يحفظهم من العين. زينب نور الله يعطيك السلامة، ما تبانيش بنتي في الكاميرا، كتباني في الكاميرا، ما تبانيش، ما راكش تباني في الكاميرا. خد فيها الكريسي ديالك شوية لهيك، الا باغا تبان، الا باغا تبان. عييت من تهرب عليها، عييت من تهرب على زين، ولكن ما عندي ما ندير، الوليدات الصغار هما هادو. ايوا الحبايب ديالي، كنت معروضة عند واحد الاستاذة وكنت باغا نصور لكم فيديو. ملي خرجت من عندها، خرجت حتى العشية، كانت معايا زينب وهي بنتها، كتقرا هي وزينب في نفس القسم. فين نخلص واحد الفاتورة ديال الضو، وانايا هاد الشهر اول مرة ما تجينيش الفاتورة للدار. مولفه كتجيني في التليفون، كيجيني message، وكتجيني حتى للدار. هاد الشهر ما جاتش كاع، عييت ما نتسنى. اللي كنسولهم كيقولوا لي، قالوا لي عرفتي راه ولا واحد القانون جديد، راه ما بقاش كتجي الفاتورة للدار. عرفتش واش بصح ولا غير كذوب، المهم متاكداش انا من هادشي. المهم قالتها لي ديك السيدة اللي خدامه في تروكسال، في البلاصة في كيدفعوا الفواتير، قالت لي راه مابقاوش كيجيو. ودابا راه كاينه حل اخر، الا بغيتي اذا كانت عندك شي فاتورة قديمة يمكن لك تخلصي بها الفاتورة الجديدة وتشوفي شحال جاتك. صافي تفكرت راه عندي في التليفون مصوره الفاتورة القديمة، حيت كيجوني اصلا ميساجات التليفون ديالي ديال الفواتير. عطيتها التليفون نخلص به الفاتورة زعما. ايوا السيدة شافت قالت لي راه عندك القد والقد، هي باقا كتشوف هذا باش غنخلص. من بعد كندير يدي في الجيب ديال السروال ما كنلقاش، كانت عندي واحد القبيه في الكري كنقلب ما لقيتش. شنو بنتي مالك سكتات؟ Sen nerede? Hayır, çikolatayı bitir ondan sonra. Bitir bu çikolatayı hepsi. Bakalım. تشابك. ايوا البنات، قلت لها التليفون مشى. قالت لي التليفون مشى لك؟ قلت لها ايه. عرفتي نقلب في الشنطة ديال زينب، عرفت ملي قلتها نادي ونادي كتموت بالضحك عليا. قلت لها التليفون مشى ليا. قلت لها تكوني خليتيه في القسم كنتي كتقراي؟ قلت لها لا خليته في القسم، انا مأكده هزيتو معايا ومشيت هاك الاستاذ راه كنت هزيتو وخرجتو، يعني فين مشى هاد التليفون؟ هيت ما نقلب ما لقيتوش كاع. والتليفون عاطيه للسيدة كتشوف بيه الفاتورة. هي شنو كيجيب لها؟ كيجيب لها واش عندي جوج تليفونات، كنقلب على التليفون الثاني. شوي قلت لها شوفي اختي دابا صافي خلي لي داكشي الفاتورة، هذا نمشي نقلب على تليفوني انا، ولي زعما نقلب في الطريق اللي جيت منها نرجع نقلب منها. قالت لي وهاك التليفون قدام بعدا وسيري، ما تخليش تليفونك هنا وتمشي وتولي عاوتاني ترجع. قلت لها راه علاه كنقلب؟ قالت لي راك جبت لها جوج تليفونات وانتي زعما واش نسيتي؟ والله اخوتي قسما بالله سبحان الله، انا دابا صغير وبقى كينسى. ودابا جيو كنضحك على راسي وانا حشمت اللي كانوا ديك الناس اللي كانوا تما، ايوا قالوا واش مسطي ولا كتسطى علينا، يعني التليفون عطاتيه للسيدة تشوف لك به الفاتورة وتقولي فين هو التليفون ديالي. ايوا تهدنت. وعاد هذاك ديك المثل اللي قال لك هز ولد فوق كتافك يقلب عليه، وهي لي انا البارح. ايوا وليت عاد خلصت الفاتورة وعاد جيت وعيطنا ليا تمتم، قلت على ام فرح، قلت لها نادي، قالت لي نعم. قلت لها مشيت نخلص الفاتورة التليفون شنو بقات تموت بالضحك. ايوا اخوتي اش نقول لكم، الغرايب والله الا الغرايب ما عرفتهم بعض المرات فاش كت يعني النهار ديالك فاش كيكون ماشي كيكون يعني كتكوني مزاحمه النهار كله عامر، يعني كتنساي. تي بسنة. Şimdi sen gel telefon şey görüyorsun yani kamerada. Temiz yap, ağzı da temiz yap. Hepsi bitirdin mi sen? Ay aferin sana anneciğim. ايوا الحبايب ديالي ما درتش كاع، تلفت. ها؟ شو زين خصها شو su. Tamam sen gel, tamam mı? Ben böyle yaparım. Kamerasını görmüyoruz. Ama bir daha gelmeyeceksen burada. Haber olsun. Bir daha gelmeyeceksen. Kahve iç, sonra git. Kahve iç. Kahve içmedim sen. Ama kahve çok sıcak. Çok sıcak. Ama sen şimdi içmez ya. Soğuk oluyor. Çirkin yani. Beğenmedim. Tamam. İç anneciğim. Çok güzel kahve. Ama çok sıcak. وليت مدمنة على الكافي وزين كتشربها معايا. شربيها، لا هي هذيك. لا شربيها. شربيها عمر بشوية. برافو. Güzel mi? ده فيها سكر. اها فيها السكر، ده فيها السكر. أما حلو. أنا Tamam ماشي مشكل. Tamam. Sen şimdi otur bir dakika bekle. Ben video bitiriyorum, ondan sonra sen gel. Tamam mı? Dur. Kalkma. Ama ben kedi gibi gittim. Yok hayır kedi gibi yapma lütfen. وما درتش معاكم اخوتي كاع، ما درت كاع الفيديو البارح، هادشي اللي تلفني عليكم. فاليوم ملي جيت قلت اجي ندير فيديو وندير البداية ديال الفيديو اللي مصوره لكم ديال المدرسة ديال زينب، الدروس ديالي، العراضه ديال البنات داك النهار اللي تاني عيد، نهار تاني عيد بالضبط. فكنت اخوتي باغا نصور لكم نهار تاني عيد النهار كله، ولكن يعني بقينا شوية هكا. وانا قلت لكم انا من الطبع ديالي اللي بغيت نتلاقى مع ناديه ولا ناديه اخرى، دابا بجوج هما صديقاتي المقربات، خصني اخوتي نستغل الوقت معاهم، خصني نجلس معاهم، خصني نهضر معاهم، حيت اصلا انايا ديك اللحظة اللي كيجيو عندي هما راه كنحط التليفون، يعني كذبش عليكم قسما بالله، كيقول انا خصني نستغل الفرصة مع الاصدقاء ديالي، نجلس معاهم نهضر معاهم شوية، حيت هما كيستاهلوا، ما كنشوفهمش دائما وما كنتلاقاوش دائما، كل وحده فينا خدامه. الوقت اللي كنت جالسة فيه الاخرى ما كنكونش جالسة فيه انا، او اللي كنكون جالسة فيه انا ما كنكونش جالسة فيه، من غير الحد اللي كنا جالسين كنا. وناديه بعد مرات كتخدم، وناديه ام فرحات كتخدم الحد، اما انا لا ما كنخدمش الحد، السبت كنخدم انا نص النهار. المدرسة الحبايب ديالي، الدروس ديال اللغة التركية والانجليزية حنا غادي مزيان وكنجتهد شوية بشوية. فالاصدقاء ديالي كلهم اللي كيضحكوا معايا، ناديه وام فرحات او الخالة وفاء، غير كيصونيو ليا قالوا لي. واش ملي بغيتي تجي من المدرسة ما بقيتيش كاع تهزي داك التليفون وتهضري معانا وتجمعي معانا. خالتي وفاء قالت لي واش انا نجي؟ قالت لي نبقى جالسه. قالت لي درتي لي الملل. قالت لي واش نجي؟ قالت لي كنتي كتكتبي وبنتك كتكتب وانا شنو هنايا؟ قلت لهم شوفوا، حتى واحد فيكم ما يدخل لي في الدروس ديالي، خليني نجتهد باش ننجح في الامتحان ديالي. رغم اخوتي انا المدرسة او الدروس اللي كناخذ دابا راه مشى ناخذ عليهم الدبلوم، راه ما ناخذش عليهم الدبلوم انا، وانما غير باش تقوى عندي التوفيق وعندي الانجليزي. خصوصا اللغه، كل ما تعلمتيها كل ما كتستافدي، يعني اي حاجة تعلمتيها كتفيدك، يعني كتستافدي منها. البنات اللي سولوني واش على الدبلوم فاطمة واش هاديك التاسعة ولا هذا، لا ماشي على الدبلوم، ما عنديش التاسعة انا، وانما غير Tamam otur otur, bir daha gelme, su içtin mi sen? Tamam otur diyor da ben video bitiriyorum şimdi. فاخوتي انا ما عنديش تاسعه وما ناخذش الدبلوم لا على الانجليزي ولا على التركي. المهم انا غير كنتعلمو باش يكون عندي الانجليزي قوي وحتى التركي يكون عندي قوي، وان شاء الله اذا كان الدبلوم حتى شي حاجة من قدام علاش لا. المدرسة او القراية ما عندهاش سن محدد، الانسان على طول حياتك وانت عندك فرصة باش تقرا وباش تجتهد، يعني كانت عندك العزيمة. هذا ما كان احباب الفيديو ديالنا ديال اليوم، البداية ديالو هي هذه. بقاو معنا حتى الاخر، ما تنساوش من like، التعاليق ديالكم الزوينة اللي كتشجعوني بها، وحتى انا كنتوحشكم وحتى انا كنبغيكم بزاف والهلا يخطيكم عليا. وشكرا لكم مرة ثانية على الدعوات ديالكم وعلى الهضرة الزوينة اللي كتقولوها عليا في الفيديو ديال ناديه. راه شفتكم كلهم كيسلموا عليا، الاصدقاء اللي عند ناديه اللي من طرف زهره ونادي ام فاطمة. شكرا لكم كلكم والله يخطيكم. وكنعاود نقول لكم مرة اخرى عيدكم مبارك سعيد علينا وعليكم باش ما تمنيتو ان شاء الله يا ربي وبجميع المتمنيات ديالكم. هذا هو الفيديو، هذا حسبوه ديال نهار ثاني عيد، راه حطيته لكم اليوم. ايوا الحبايب ديالي، هنا كنت وجدت الفطور، فقت في الصباح بكري نهار ثاني عيد وجدت الفطور حيت ندوش كانت جاية عندي ام فرحات وناديه ديال طلعت باشا. فاول حاجة درتها وجدت هذيك الكيك، وجدت شوية البانكيك، وجدت الحرشه، شوية ديال الصوصيط، ووجدت هاد الحلوة هذه، وجدتها نهار قبل العيد بنهار. كتعجبني هذه ديال الطبقات، يعني انا من محبين هذه تكون في العيد، ضروري خصني تكون في الطابله وصافي. كنت باغا ندير هذيك ديال ريشبوند حتى هي كتعجبني، ولكن ما كتبش، مابقاش ليا الوقت. وحطيت شوية ديال الجبن، شوية ديال ال confiture، شوية ديال الزيتون. المهم داكشي اللي قسم الله، فطرنا مع بعضياتنا، هذه اهم حاجة، خلقنا ديك الاجواء ديال المغرب. ومن بعد ما فطرنا وجمعنا الطابله، نضت وجدت كسكسو، حيت ناديه كيعجبها كسكسو وهي اللي قالت لي فاطمة خصني كسكسو، فنضت وجدتو لها، وتا حاجة ما تغلى على الصديقة ديالي. وكلينا كسكسو مجموعين، درتو بالخضره، درتو بالتفايه، جا شنقول لكم، ما نشكر لكمش راسي جا واعرة، عرفتو غير الصورة عطيكم صحة الخبر، هاتو غير بعينيكم تاكلوه، ما خلاتها واحد السيدة تاكلوه غير بعينيكم. واي واحد مرحبا ولا في مرحبا، على راسي وعيني الاصدقاء الغاليين يقولك باغي نجيو عندك اللي هنا في اسطنبول، اللي بعد من اسطنبول، مرحبا ولا مرحبا. حطيت شوية ديال ال dessert اخوتي، الايران ضروري، بحال السوري يقول العيران، المهم انا كنقولوا الايران، كتجي تقول العيران. من بعد اخوتي ما كلينا كتكسو، حطيت وجدنا اتاي وحطينا شوية ديال التقاوت. نتوما عارفين المكسرات ضروري خصنا يكون المكسرات في الطابله ديالنا. ضحكنا، دوزنا نهار زوين بزاف بزاف بزاف، ما نقولش لكم قسما بالله ما سخيت بديك الجماعة، عرفتو بخرجوا من عندي حتى الليل. صديقات بجوج ظريفة الله يعمرها سلعه، الله يعمرها دار، عجبهم الحال. هاد غريبة هادي راه جابتها لنا الاخت ناديه ديال طلعت باشا، هي اللي وجدتها وجابتها، الله يعطيك الصحة، راه زوينة زوينة بزاف، فنه وهشيشه يا خوتي كتذوب في الفم. اما الشي الاخر راه كنت انا موجداه، فضروري ما قلنا من بعد كسكسو هضرنا وجلسنا وكلينا شي ديال ال dessert، هضمنا داكشي، خصنا ملي نعاودو ناكلو شحال نشربو شي حاجة مع اتاي. كنت موجده هادشي هذا خوتي، وقلت ان شاء الله يا ربي الحبيب المرة الجاية غندير ليهم، كنفكر ندير عاوتاني شي عراضه اخرى، ولكن غندير ليهم مدهوصه ونجمعو هنايا، حيت اخوتي كنبدلو الجو شوية، كنحيد الروتين و stress ديال الخدمة، كنتعاودو مع بعضياتنا. وهنا اخوتي كان الصباح هذا النهار الاثنين كنت بديت الخدمة، وصبحت درت معكم هذا الفيديو هذا. فكانت هذيك الماكينة خدامه ديال الصابون عندي، ما عرفتش مالها خوتي كتعطي الصوت بزاف بزاف بزاف، واحد الصوت ولا عندها مزعج. فما قدرتش اخوتي نخلي الصوت ديالنا، عرفتي دوختني انا ودوختني، فما بالكم نتوما تفرجوا في الفيديو في اليوتيوب وما غاداش تدوخوا. الكسيوه ديال العيد ديالي ها هي باينة زعما نبينها لكم، حتى ولا تيقول لك تبيني لنا كسوتك. ضروري اخوتي ما نفرحوا بالعيد، ها كنضحك معاكم. هذيك الشي تقبل العيد لبستها اول نهار ديال المدرسة. السنيسله ديالي كالعادة نتوما معروفة، انا معروفة بك السنيسله اصلا، جميع الفيديوهات ديالك شوفوا لابسه ديك السنيسله. انا وزينب كنا باغا نلبسو ماتي ماتي ولبسناه نهار العيد. من بعد نوريكم اللبسه ديالي اللي خدينا انا وزينب، فما كتبش لبسها حيت كان البرد داك النهار وكنت مضطرة اخوتي نغير. فمن بعد ما كملت النهار ديالي زعما ديال الخدمة، بديت الدروس ديال اللغة التركية كنقرا هنايا. الاستاذ راه خرجت، انا خديت لكم هاد القيطه هذه ديال السبوره، راه كنتعلم نكتب اختكم راه عرفتو راه top top top. وهنا خوتي كنا كنتسناو الطوبيس باش نرجعوا للدار. هذه زنوبه ال manteau ديالتي، بغيت نوريكم ال manteau ديالها. وهنا خوتي هاد اللقطة هذه زينب راه كان عندهم في تركيا، عندهم واحد النهار كيقول عيد النصر اللي كان في تشنقاله، بحال البنات اللي في تركيا راه عارفين كانوا ماتوا بزاف ديال الشهداء، وكان هو نهار 18 مارس. فهو اجلو حيت كانت العطلة ديال، جات مع العطلة ديال العيد، وما كانت عطله ديال المدرسة وكان ديال العيد عاوتاني جات متابعه، ما داروش عاد داروه البارح. فمشينا حضرنا وشوفوا لي زينب على صوت وكيفاش ادات ديك الرقصة ديالهم، داز داكشي زوين زوين بزاف، عجبنا الحال. كنا انبسطنا، كانوا جميع الامهات تما مع الوليدات ديالهم، عيطوا لنا ما نقولوا جلسنا وقيلا شي ساعة ونص بحال هكاك باش كتشجعوا وليداتك زعما على هاد الاشياء، هاد الانشطة ديال المدرسة. والله اخوتي انا كيعجبني كيكون تعجبني بنتي تعيش اللحظة، رانا في تركيا تعيش اللحظة، تعرف التاريخ ديالهم. ايوا كانت لابسه التريكو ديال تركيا ضروري منه، ما تخليوش هي بنتي وما تحطوش بنتي، ضروري دارت تلبس حوايج كتقول لك هي Türk bayrak، زعما اللبس ديال الراية التركية، راه عندها ديال الراية المغربية، ولكن باقي ما وصلوش، ولكن ان شاء الله يا ربي غادي نصوروها شي فيديو، علاش لا. هنا الوليدات ما غاديش نبين لهم وجههم، غادي نحيدهم حيتاش بلا ما نبينهم، باقا نصغر بلا ما نبينهم في اليوتيوب، والناس الكبار غادي نبينهم لكم حيت هادوك كبارا، وحيت الفيديو تنشر حتى في الانستغرام وفي الفيسبوك في كل شيء، حيت المدرسة كتنشر الفيديوهات. فلهذا انا خديت الاذن وحطيت هذا الفيديو هذا عندي في القناة باش تشوفوا الزنوبه.